بأورثودوكس بودكاست سيزن 2 ومكملين معكم. مساء الخير لكل المشاهدين يلي عم بيتابعونا اليوم، والموضوع بدور حول الصيام. ومين أحلى من أبونا يوئيل يكون عم بيرافقنا؟ أبونا شبابلكة، قريب من رعيته، ما بيهدى، أنا بسميه أبو عجقة، عطول نشاطات، حاضن للجميع، متزوج وعنده 3 أولاد. اسم الله أبونا، كيف تلاقي الوقت؟ حقيقة شغلنا حلو. حقيقة يعني العمل بالكنيسة كتير حلو. بياخد كل وقتك، صحيح بياخد من الساعة 7 ل 8 9 10، بس يوم اللي انت مبسوطة بتلاقي وقت، ليش لا؟ وانا حقيقة هيك ربنا ناعم علي بكنيسة كتير مميزة، قادر ادمج فيها بين عائلتي وبين شغلي وبين حياتي. يعني انا ياما بنام بالكنيسة انا واولادي، ياما بناكل بالكنيسة، في اكل بالكنيسة. يعني اذا بدكم الكنيسة صارت حقيقة بيتنا، مش بالمعنى المجازي، بيتنا حقيقة. مش هيك ما عندي مشكله لو بدي اعطي 15 ساعه، ما انا قاعد ببيتي وعم بعطي وعم بفرح وعم بعمل اللي بحبه. سو واي يعني نوت. قديش حلوة هالروح العملية يلي عندك إياها. من هون نحن على مدار أسابيع كانت عم توردنا أسئلة حول العوائق يلي ممكن يواجهها المؤمن بفترة الصوم، لهيك قلت لهم practicality أبونا يوئيل، لأنه واحد بيتحجج بكتير حجج وأوقات الجواب أبسط من ما نحن ممكن نفكر صح فيه. صح. مثلا ببعض الأسئلة نحكى عن تحديات الحياة اليومية يلي هي إنه طب كيف ممكن نلاقي الوقت والطاقة لتحضير الوجبات الصيامية بعد تعب يوم طويل، يمكن خضار بدهم غسيل، قصص أكتر من إنه ستيك لحمة بنشوي بناكل على السريع. هيك حقيقة إذا تسمحي لي قبل ما أجاوب على هذا السؤال، مهم هيك نعطي شوي نفكر نحن ليش بنصوم، لماذا نصوم. لأنه بدها تكون باز لكل باقي الأسئلة اللي عنا إياها، أو الأجوبة بالأحرى على الأسئلة اللي عنا إياها. اليوم الصوم عندما بدأ بالكنيسة الأولى، بدأ لأنه كنا نوفر من طعامنا لنعطي للمحتاجين. هيدا واحد من الأسباب الأساسية للصوم، بس أنا بالنسبة لإلي وبعتقد بالنسبة للكنيسة منه السبب الأساسي. اليوم السبب الأساسي للصوم أكيد غير أنه هو كمان وصية من ربنا وربنا صام إلى آخره، بس في سبب عملي وأساسي وجوهري، خليني أقول انه الانسان مثل ما بنعرف عنده اهواء، وهيدي الاهواء هي منيحه بحد ذاتها، بس قد يكون سيطره الاهواء علينا هي كتير مضره. اذا بدي اعطي مثلا نفهم عن شو عم نحكي، الطعام. من اليوم الطعام هو مبارك، وربنا وضع الجوع لانه بدنا ناكل، بس اليوم الشراهه هي مشكل بحد ذاته. نفس الخبريه اذا بدنا نحكي عن النعاس. اليوم النعاس مبارك وهو دليل جسمنا تعبان، اما التنبله كمان فتنا بمضمار الخطيئه. نفس الشيء الهوى الجنسي، اليوم ربنا بارك العلاقه الجنسيه، بس الهوى الجنسي وقتها يطوع طريقه بيعملنا مشاكل. ليش عم بقول هالحديث؟ لاقول هيدي الاهواء اذا نحن ما سيطرنا عليها هي بتسيطر علينا، وهي مزبوط. تتحول الى خطايا. اليوم الكنيسه وضعت الصيام كتمرين للانسان يقدر يبلش يسيطر على هذه الاهواء. كرمال برجع بقول ما تسيطر عليه، لانه اليوم الخطيئه بتبعدنا عن ربنا. نحن الصيام مزبوط. منه هدف بحد ذاته، الصيام هو وسيله لنسيطر على هذه الاهواء، لنتغلب على الخطيئه. بهذه الطريقه بنكون نحن عم نتقرب من ربنا. اهين هوى تسيطر عليه هو الطعام. اليوم لانه في كثير ناس بيقولوا نحن ما لازم نصوم عن الاكل، نحن لازم نصوم عن كذا وكذا، ولازم نساعد شو الله ناطرنا والله على نطرنا. ساعة هلا وقت. هوديك مزبوطين، بس هوديك لازم تعملهم اول شيء على مدار السنه واحد. ثاني شيء برجع بقول يلي مش قادر يسيطر على هوى الاكل، اللي هو اهين واحد انه واحد يسكر تمه ويمتنع عن اكلات معينه، كيف بيقدر عن يسيطر على النميمه، على الفكر، على شو بعرفني، حلو. على ادانه الاخر، على حلو. هوديك صاروا كثير اصعب. يبدا التمرين بالصوم يترافق معه كل باقي الامور يلي فينا نتخيلها او هيدا. لارجع اوصل للسؤال وما اطول كثير. اليوم عم نجي نقول انه تحضير الطعام تحديدا الصيامي بيقدر ياخذ شو وقت اكثر شوي من تحضير الطعام الثاني. انا برايي انه هيدي حجج، اسمحي لي اقول لحال اقول واهيه، او مش لحول ما لها معنى، بس بتعرف اللي بده يتعلل بعلل الخطايا بيتعلل، واليوم الواحد بده يلاقي حل بيلاقي حل. اليوم اللي بده يحضر اكل الصيامي بيقدر يحضر اكل الصيامي لو بده ياخذ منه شويه افور زياده. اليوم اذا واحد عم يعمل دايت خدها بهالبساطه، اليوم 100%. كرمال الدايت بيخرب الدنيا لانه بده يجيب وبيقرا الانجريدينتس ربع ساعه ليشوف اذا هالقد فيها كالوريز. اللي بيقدر يعمل هاي ما بيقدر يحضر بطاطا مسلوقه او شو بعرفني، او شويه 100%. اعجاب او زعتر وزيت او نو. انا بحس انه يلي بيتعلل اللي بده يصوم بيصوم، واللي بده يلاقي حج بيلاقي حج. وعلى ضوء المقدمة أبونا، قديش السوشيال ميديا والحياة العادية عم بتجرنا صوب إنه نلاقي حجج ونتهرب من الصوم.
ايه ورح لك اكثر من هيك قديش السوشيال ميديا قادرين نعطيها وقت. انا اليوم بقدر اقعد على 3-4 ساعات على الفيسبوك اعمل مزبوط. سكرول بايدي، بس ما فينا احضر طعام ربع ساعه لانه خلص اعذرينا على التعبير، هذا اسمه طحنك. اليوم الواحد بده بيطحنك وقت بيكون جدي بيكون جدي. اليوم صار في كتير سهوله، اللي بده يقدر يعمل موضوع كثير ما كثير صعب عن جد. في سهوله بكل شيء، صار كل شيء اكسسيبل. شو بنقول لك ايام زمان وقت كانوا يولعوا الحطب ويعملوا ويسووا، طب نحن هلا امورنا هينه وبرضه مش قادرين عم نتعلم. انا برايي برجع بقول لك اللي بده يصوم بيقدر يصوم. يعني أنا مش رح استرجي أسأل تاني سؤال لأنه كمان رح بتلاقي لي أجوبة، بس مثلا أوقات كتير إنه بمناسبات اجتماعية معينة ممكن نلاقي صعوبة بإنه نلتزم بالصيام، بيرث داي، معزومين على حفل معين، يعني الواحد بصير قد ما في يكون خفيف ما يقول لا أنا صايم ويتحجج ويعرقل الآخرين. عيد المعلم هلا كله معزوم على العشوات. معك حق، بس انا راح اخذها من غير وجه، يعني اذا بدك من غير منظار. اليوم اكيد ربنا بيقول ما لازم تعرف يميني شو عم تعمل شمالي، ما هيك؟ واليوم نحن لا نتفاخر بالصيام وما لازم تصوموا مثل يلي بيكونوا على زوايا الشارع، كلنا بنعرف هالامثال. صحيح هذا الموضوع، بس بنفس الوقت هذه شهاده. انا ما بطبل وبزمر اني انا عم صوم، بس بنفس الوقت هي شهاده امام الاخر انه انا حلو. صائم. مش معناتها تعالوا شوفوني، لا اكيد مش هيدا، وربنا اكيد هو بيعرف من جوا شو دخلنا. بس اليوم انا بدي اكون معزوم على عشاء، وبهيدا العشاء بكل احترام ومحبه اقول لهم انا مشكور. اذا رجعوا سالوا واصروا انه انا صايم اليوم، انا هيدا الاكل اللي باكله، هيدا الاكل ما باكله، طب انا ليش بدي استحب صيامي؟ اليوم نحن عنا اخوه لنا من غير طوايف، اليوم لا بيستحوا لا بصلاتهم ولا بصومهم، لو كانوا عندنا بالكنيسه ما عندهم مشكله يفرشوا ويصلوا. طب هن ما عندهم مشكله بهالموضوع، ونحن بالمقابل لما اجرح الاخر، انا باكل دجاج وباكل لحمه بوقت الصوم وببيع ايماني وبفكس الدنيا كلها كمان هو يكون مبسوط. برجع بقول لك انا برايي مش منطقي. اليوم الصيام هو صيام، وهيدي برجع بقول مناسبه للشهاده دون افتخار اكيد انه انا صائم بهذه الطريقه. نحن كنيستنا بتصوم، واللي بده يسالني ليش بتصوموا بهالطريقه، انا ساعتها كمان هيدي مناسبه لاجي افسر له، يكون نوع من مدخل للبشاره. انا تعا 1 2 3. وابونا قديش في ناس تتعرض للتنمر بس يعرفوا انها صايمه، انه ربنا ناطرك شو هيدا اتسترا، موضه قديمه دقه قديمه، بحسسك انه انت غلط بعدك ملتزم بايمانك بكنيستك بصومك. كثير معك حق. بدي اعمل هيك ضوي على نافذه لمحل تاني عند الشباب خلينا نقول اللجان، يعني خلينا نقول 15 16 مراهقين. اليوم المراهق اذا اليوم السبت بده يفل بكير يقول له انا تنهار عند قديس بدي انام بكير، نفس اللي انت عم تحكيه بيتنمروا عليه. بس بنفس الوقت اذا كان عنده ثبات وعنده شخصيه قويه وقدر يقول لهم لا انا 1 2 3، وفعلا هو اجريت ما بقولوا على الارض منه ملقلق او هيك، هيدا نوع من الشهاده بتخليهم بالاول بيتمسخروا انه يي لك عذرني اعتبر شو هالهبل او يي لك شو هالثقافه، بس مع الوقت رح يصير عنده كيوريوزيتي حشريه. طب هيدا ليش هيك؟ هيدا غير عنا. هيدا برجع بقول لك كمان نوع من بشاره لنقدر نشدهم لمفهومنا او لايماننا او لمعتقداتنا. نفس الخبريه الصوم، بالاول يجوز يتمسخروا عليك ويي شو هالغبا وما إلها معنى، بس مع الوقت بده يشوفوك عن جد ثابته بهذا الموضوع، رح يسالوا انتوا ليش بتصوموا بهالطريقه؟ فتنا بالبشاره. حلو، حلو كتير. وبدي اسال اوقات كتير طب يوصل هيك نص النهار قبل ما يصير وقت الاكل خلص في رغبه قويه انه انا بدي اكل، ما بقى قادر ضايم، بلشت دوخ بلشت انزعج، يا رب دخلك، شو بيتصرف الانسان؟ ليك هلا انا حقيقه منطالب هالموضوع لانه انا اللي بيعرفني بيعرف حبي للاكل يعني. ف اذا بدك خليني اخذها ببساطتها للخبريه. صحيح نحن نتعرض لهذا الموضوع، بس ما هذا كمان ضمن التجربه. اليوم مثل ما قلت لك من شوي، اذا هو الصيام مش عم بقدر اطلع فوقه بنفس الحجه، بعدين بصير معنا يوم اللي بدها تيجي التجربه الجنسيه انا ما اقدر اطلع فوقها لانه سقطت، لانه في رغبه قويه الى اخره. اليوم تحت هيدي الحجه نحن بنفلت نحو الخطيئه ونحو الفلتان. خلينا نقول في احد الاشخاص بيقول الصيام بده رجال. اليوم الانسان بده يكون ثابت بمواقفه، بده يصوم، بيقطع بضعفات، بيقطع بنزول وبطلوع، اكيد ما اختلفنا، بس بيصلي بايده على وجهه، بيتكل على ربنا، بيقول له يا ربنا ساعدنا، وبكفي صيامه بكل بساطه. اذا واحد فعليا شعر بدوار وبازعاج وهو حس انه خلص انا بمجهود اللي عم بقوم فيه خلال النهار بحاجه لطاقه معينه، ومع الصوم انا يمكن ضعفت الطاقه عندي، شو حلك ابونا؟ اكيد في حل. لكن خليني اقول لك اليوم الكنيسه دائما توضع قوانين، هذه القوانين هي من اجل الانسان. هي اكيد نحن صيامنا لا عم بيفيد ربنا ولا يعني صيامنا هو لتقدمنا الروحي. بنفس الوقت نحن يترافق مع الصوم مفترض يكون في صلاة، ومفترض يكون في إرشاد روحي وقبور حي واعتراف. أكيد اليوم مش موضوعنا طويل الموضوع. ليش عم بعرج على الموضوع؟ لأقول اليوم الإنسان يلي بالصوم عم بحس حاله ضعيف أو عنده وضع جسدي أو مش قادر أو
خلينا اسمح اقول لما يتجرب ولما يكون هو ضعيف بيقدر مع بي الروحي يكون عم يتناقش بهذا الموضوع، يقول له انا عندي وضع 2 3. ساعتها البي الروحي عنده هي بنسميها كاتيكونوميه، يعني التدبير، عنده التدبير ان يسمح لابنه الروحي بنوع معين من تخفيف صيام بمحل، من فك الصيام بمحل معين، بتظبيط صيام بمحل معين. الانسان ما قادر الساعه 12 لانه عنده شغل الساعه 4، طب بكفي للساعه 4 ولا الساعه 11 بياخذ شيء لانه عنده بريك؟ انا بعرف من اولادي يمكن ياخذوا الفرصه الساعه 11 ونص، طب بقول لهم كيلو 11 ونص ولا نطر للساعه 2؟ ولد عمره 5 6 سنين قلت لهم كيلو الساعه 11 ونص بكل بساطه. رغم انه انا ما نبين الروح لاولادي، بس انه هيدي مقاربه كيف نحن بنقدر نتعامل مع الشخص. فبكل بساطه اهم شيء بالنسبه لي عم بقول انه واحد ما ياخذ قرار، مش عم بحكي اذا قشط بالارض، مش عم بحكي بالحاله العاديه، ما ياخذ القرار لحاله، لانه هون في يفوت الكبرياء بالداء، في يفوت الاهواء الشخصيه. مزبوط. افضل يستشير هالبيد الروح، وهو بيد الروحي بيلاقوا الشيء المناسب اكيد. بيسمح يعني بتفسح الكنيسه اساسا. نحن بنعرف باثناء السفر، خاصه السفر مثل ما بنعرفه بالماضي الكنيسه بتسمح بالاكل، باثناء المرض الكنيسه بتسمح بالاكل، يعني هول اكيد يبسوا فكروا طبيعيات يعني. 100%. أبونا أنا بدي أشكرك على كل هالأجوبة الحلوة اللي ما تركت لي ولا مجال نلاقي حجة إنه واحد ممكن هيك يزعبر شوي ويفسر الإيمان على طريقته الخاصة. لأنه هلأ إذا بنطلع كثرة الاجتهادات الشخصية بتفسير الإيمان وبتحليل القصص وبتهوين الإيمان والصوم على المؤمنين. شكرا لوجودك معنا، وأكيد بنشوفك بحلقة تانية. بإذن الله.